مساء الخير مشاهدينا، اهلا بيكم معانا وبنكمل مع بعض حلقتنا النهارده ومباشر من مصر. وطبعا القضيه الاولى التي تشغل بال الجميع الان هي التغيرات المناخيه. اسمحوا لنا النهارده يكون حديثنا عن المناخ والتغيرات المناخيه، ولكن في ملف الزراعه. السيد القصير وزير الزراعه واستصلاح الاراضي اطلق مبادره الغذاء والزراعه من اجل التحول المستدام فاست، والتي تمثل فرصة للدول المشاركة فيها ولشركاء التنمية لمساعدتها للحصول على التمويل لتمكينها من مجابهة هذه التغيرات. للحديث عن هذا الملف اسمحوا لي أرحب بضيفنا النهاردة الدكتور فضل هاشم، أستاذ المناخ بمركز البحوث الزراعية المصري. مساء الخير يا فندم. مساء الخير يا فندم. طيب خلينا في البداية علشان نبدأ فيما يخص التغيرات المناخية بشكل عام، تأثيراتها على الزراعة، يعني هتأثر ازاي علشان بعد كده ناخد خطوة تجاه المبادرة. بخصوص التغيرات المناخية زي ما احنا بنشهد الآن قمة شرم الشيخ وكل العالم مهتم بموضوع المناخ. موضوع التغير المناخي يأثر بشكل مباشر على القطاع الزراعي، لأنه من القطاعات المتأثرة والمتضررة بتغير المناخ. فعلى سبيل المثال ارتفاع درجة الحرارة ده هيقلل من الإنتاجية الزراعية ببعض المحاصيل وخصوصا المحاصيل الاستراتيجية. عندنا كمان هيحصل نقص للمياه وده هيأثر على إنتاج مصر من الغذاء، وزي ما احنا قلنا في المحاصيل الاستراتيجية عندنا ارتفاع مستوى سطح البحر الناجم عن ذوبان الجليد بسبب احترار الأرض أو ارتفاع درجة حرارة الكرة الأرضية. ده هيؤدي في النهاية إلى أن يحصل غرق لبعض المناطق الدلتا أو تملح لبعض الأراضي الزراعية اللي كانت تجود الزراعة فيها، هيحصل فيها قلة في الإنتاجية أو الأرض دي لا تصلح للزراعة. بجانب التأثير على قطاع الإنتاج الحيواني والقطاعات المختلفة في قطاع الزراعة، وده لأنه بيمس مباشرة بالأمن الغذائي وبيسبب مشكلة كبيرة في موضوع وملف الأمن الغذائي المصري. تمام. طيب ايه الخطوات اللي نقدر يعني نتوقف عندها في فكرة مجابهة هذه التغيرات علشان نحاول نقلل من آثار الجانبية اللي هتبقى مأثرة بشكل مباشر على الزراعة؟ أهم المشروعات والمبادرات الحكومة المصرية بتقوم بيها في مساعدة المزارع المصري في مجابهة تغير المناخ والحد من آثار هذه المشكلة، ان احنا عندنا مشروعات قوميه في اصناف جديده وهجن جديده ينتجها مركز البحوث الزراعيه في وزاره الزراعه. الهجن والاصناف دي هجن متاقلمه مع الظروف الجديده بتاعه تغير المناخ، سواء ارتفاع درجه الحراره او نقص المياه او هي كمان لو في ملوحه في التربه. ففي الهجن دي بيتم انتاجها وتوزيعها على المزارعين قبل الزراعه بفتره. بجانب الهجن دي بتبقى في توصيات وارشادات للمزارع ازاي يتعامل ويزرع الهجن. معلش انا عايزه افهم يعني ايه الهجن؟ الهجن دي صنف جديد، يعني احنا مثلا لما عندنا في اصناف في محصول مثلا زي محصول القمح، في الصنف العادي بتاعنا بيسميه الصنف البلدي، صنف اللي هو الفلاح بيكسره في تقصد حاجه مهجن يعني؟ هجين يعني هو صنف جديد ما كانش موجود، حصل يعني نوعين مع بعض وتم تهجينهم عشان يطلع نوع تاني. مش بالسهوله دي، هي بتبقى في برامج تربيه في مركز البحوث الزراعيه بتاخد وقت من الزمن لحد ما يطلع الهجن ده او الصنف ده. بيتم اعتماد الصنف ده والتوثيق عليه. ده يكون له يعني قابليه على انه يواجه هذه التغيرات بالظبط، يتاقلم ويتكيف. احنا بنتكلم في مجال تغير المناخ دايما في القطاع الزراعي بنتكلم على التكيف، ان القطاع الزراعي يتكيف مع الظروف المناخيه الجديده. زي ما احنا عارفين النهارده يوم التكيف في القطاع الزراعي في المؤتمر، فهو من الموضوعات المهمه ان تبقى في تكيف في القطاع الزراعي. ده من خلاله اطلق السيد الوزير هذه المبادره. تم اطلاق مبادرتين. لو احنا هنتكلم خلينا نقفل بس موضوع المشروعات اللي بتقام عشان مجابهه تغير المناخ. عندنا مشروعات تانية زي مشروع تطوير الري الحقلي. زي ما احنا عارفين ان من اهم مشاكل تغير المناخ هي مشكله نقص المياه والتاثر على وجفاف بعض المناطق. فبتبقى في عندنا في مصر مشروع الحكومه المصريه بتنفذه اسمه مشروع تطوير الري الحقلي. المشروع ده بيساعد المزارع على الانتقال من الري التقليدي الى نظم ري متطوره وحديثه بتوفر في الميه. بيتم دعم المزارع ان هو ينفذ النظم الري الحديثه. عندنا كمان مشروعات. هي نظم الري دي يعني من مسببات الرئيسيه لمجابهه هو احنا التغيرات المناخيه المؤثره على الزراعه. هو هيحصل مشكله لتغير المناخ ان يحصل نقص في المياه. تمام. بجانب يبقى هنغير نظم الري زي ما حضرتك قلت. هنطور نظم الري نظم ري بتوفر في المياه، بترفع الاستخدام بتاعها او ترفع كفاءه استخدام المياه.
ما يحصلش هدر كبير في المياه، فبتوفر المياه. بجانب الاصناف الجديده اللي احنا اتكلمنا عليها الخاصه بتغير اللي هي اصناف تتاقلم وتتكيف مع تغير المناخ، في مشروعات عندنا مشروع كبير لانذار المناخ المبكر، ان احنا بنبدا نوصل المزارع ونبعت له رسائل نصيه او تحذيرات للظروف القادمه 3 أو 5 ايام، لو في موجه صقيع، في موجه برد، في تقلبات جويه الزارع ما كانش متعود عليها، بنبدا بالفعل. لان تغير المناخ ممكن في الوقت الحالي بيسبب بعض الامراض والحشرات اللي ما كانتش موجوده قبل كده، بتنتشر في الوقت الحالي بسبب الظروف الجديده لتغير المناخ. بالظبط. فلازم الفلاح تبقى عنده لازم مواجهتها. فبيحصل ان احنا ببرنامج ونظم الانذار المبكر، حتى في زي ما اتكلم رئيس بايدن امبارح، ان بالفعل في تمويل لنظم الانذار المبكر في افريقيا كلها، ومصر من الدول اللي هتاخد دعم في الملف ده، لان هي بدات فيه ومحتاجه تطوير فيه. فبالفعل وفي مشروعات قوميه تم طرحها في المؤتمر لنظم الانذار المبكر. فبيبدا نبعت للمزارع توصيه زراعيه كمان بجانب التوصيه المناخيه، بنقول له مثلا لو في موجه صقيع، في موجه حر، في حاجه حشره يعني تنتشر او كمان مرض. بتقوموا يعني بتدريب الفلاحين في فكره انه يقدر ازاي انه يواجه لما ياخد المعلومه حتى اللي انتوا بتدوها له. بالظبط، لان هو المزارع لو ما نزلناش على ارض الواقع وتم تدريبه وفي خلال بيتعمل عندنا مش هيقدر يعمل بالظبط. بيتعمل عندنا في وزاره الزراعه بما يسمى المدارس الحقليه والورش العمل والحقول الارشاديه، يعني بنيجي على حقل من وسط الحقول اللي حوالين المزارع، بناخد الحقل ده بنطبق بيه الممارسات الزراعيه الحديثه اللي هتتعمل عشان مجابهه تغير المناخ، وبيشوف بعينيه الحاجات دي وبيبدا ينفذها وبنبدا نتعامل معاه، او بنروح نعمل له ورش عمل نقول له يتعامل مع المعلومه المناخيه ازاي او التوصيه ازاي. وفي مشروعات موجوده على ارض الواقع بالفعل في المجال ده، وفي مشروعات مطروحه في القمه لناخد عليها تمويل. فهي الموضوع زي ما حضرتك ذكرتي فيه تأثيرات كبيرة جدا على القطاع الزراعي، وهو من أكثر القطاعات المتضررة ومتأثرة. ففي نشاط وفي مشروعات قومية قبل المؤتمر، مصر رائدة في هذا المجال، في مشروعات كتير جدا في موضوع الأمن الغذائي المصري، وإن إزاي الزراعة أو القطاع الزراعي يكون مرن مع ظروف تغير المناخ ويتكيف معاه. واحنا سمعنا هي دي نقطة مهمة جدا، هي فكرة ان انا اكون مرن واتكيف مع الوضع الحالي، لان الوضع الحالي اصبح مهم جدا فكرة التكيف، والا هنتضرر تضرر شديد. بالظبط، لازم القطاع الزراعي يتكيف مع الظروف الحالية، سواء قطاع انتاج نباتي او انتاج حيواني، بجانب ان المناطق الزراعية اللي هي بيسموها الاكثر تضررا او الهامشية، او اللي هي مناطق هشه انها يحصل مشكله فيها في تغير المناخ، بعض القرى وبعض المناطق اللي في المناطق الزراعيه في مصر دي بيحصل لها زياده في المرونه، ان هي لو حصل مشكله او كارثه مناخيه البيئه دي ما تتاثرش بنسبه كبيره. بنزود بقى، بننوع مصادر الدخل، بنعمل حاجات كتير جدا لها علاقه بتوحيد الحيازه الزراعيه، ان هو لو مجموعه زراعيين يزرعوا محصول واحد عشان التسويق، بتبقى في برامج للتوعيه وفي كل الاتجاهات. فدي بنرفع مرونه النظام ده ان هو يتاقلم ويتكيف مع التغيرات المناخيه. سمعنا النهارده في المؤتمر لفظ المرونه، ان مدينه شرم الشيخ بقت مدينه مرنه للتغير المناخ. فدي حاجات كلها من حاجات المؤتمرات بتاعه تغير المناخ عملتها، يعني الناس ما كانتش بتسمع الحاجات دي من غير مؤتمرات تغير المناخ. بدايه ما انشئت الهيئه الدوليه للتغير المناخ، يعني تقول حضرتك ان احنا ده يعني رفع درجه وعي الناس. بالظبط، من اول ما انشات الهيئه الدوليه لتغير المناخ اللي هي IPCC، وبعد كده انشات الاتفاقيه الإطارية لتغير المناخ اللي هي UNFCCC. الاتفاقيه دي بقت بتنظم المؤتمر اللي احنا في صدده الان، ان مؤتمر المناخ كل سنه، من بدايه من انشاء IPCC او الهيئه الدوليه المعنيه بتغير المناخ والاتفاقيه، بدات الناس تهتم بمجال البيئه، وبدا الاهتمام اكبر في مجال الزراعه، لان الزراعه هي امن الغذائي بجانب الازمات والكوارث اللي احنا عشناها سواء كورونا او الحرب الاوكرانيه. فبدا الناس تحس يعني ايه ان كارثه طبيعيه، ويعني ممكن يحصل ازمه في العالم بسبب حدوث المشكله في منطقه معينه بتاثر على العالم كله، وده مشكله تغير المناخ، انما بتحصل في منطقه بتاثر على العالم كله. طيب خلينا نروح للمبادرات اللي اطلقها وزير الزراعه اليوم. حضرتك قلت في مبادرتين. في مبادرتين تم اطلاقهم اليوم. المبادره الاولى اللي هي النظم الزراعيه والغذائيه من اجل انها تتحول لنظم مستدامه، نظم مستدامه تتاقلم وتتكيف مع تغير المناخ.
المبادره الثانيه مبادره بنسميها فاست، او دي اسمها فاست. هي دي في اللي احنا مبادره ممكن كنا ثانيه بنتكلم عليها اسمها النهارده. الابتكار، الاي اي ام اجريكلتشر. دي استخدام الابتكار الزراعي، او يعني يكون الابتكار الزراعي له دور في مجابهه تغير المناخ. دي مبادره بالفعل تم اطلاقها، دي من الحاجات اللي بتاخد يعني رصد لها تمويل كبير جدا. المبادرتين دول سواء مبادره فص او مبادره الابتكار من اجل تغير المناخ، ده هيساعد القطاع الزراعي المصري ان هو يبقى متكيف ومرن مع تغير المناخ. ودي فايده ان احنا تبقى عندنا برامج ومشروعات ان احنا ندخل بها في القمه وتبقى جاهزه. دي مشروعات جاهزه تم اعدادها، بان القطاع يعني الحكومه المصريه بتعمل من بقى لها سنه في اعداد هذه المشروعات. من اول ما بدا اعتماد ان مصر تنظم المؤتمر في شرم الشيخ، الحكومه المصريه بالتعاون مع الوزارات كلها بدات تجهز اللي هو برنامج نوافي. البرنامج ده نوفي. البرنامج ده شمل مشروعات كتير جدا، والمشروعات دي بسبب الطبيعه بتاعتها انها مشروعات تتاقلم مع التكيف مع تغير المناخ وتخفيف من اثار تغير المناخ، بقى في اقبال عالمي ليها في المؤتمر ان يحصل تمويل لهذه المشروعات، لانها مشروعات بالفعل جاهزه، بجانب ان في مشروعات اللي احنا اتكلمنا عليها. وتم توقيع اصلا يعني من خلال المؤتمر في الايام السابقه على اكثر من تمام. هو مشروع تم للتمويل. التوقيع على هذه المشروعات والمبادرات، لانها مبادرات جاهزه وبتراعي كل الشروط. الشروط اللي ناخد بها التمويل موجوده فيها، زي ان تبقى في المشروع له دراسه اقتصاديه، المشروع يحقق التخفيف، او تبقى الانشطه بتاعته تتاقلم وتسبب تخفيف في تغير المناخ، بجانب مشروعات الطاقه. كل المشروعات دي داخله في المبادره، وبيبقى في او حصل بالفعل تمويل ليها. زي ما احنا ذكرنا ان الرئيس الامريكي امبارح قال تمويل بارقام زي ال 500 مليون، وفي تحالف بين المانيا ودول كتير للمبادرات دي. ومبادره فاست او مبادره التحويل او الامن الغذائي، تحويل لنظم غذائيه مستدامه، برضو حصل له تمويل بنسبه كبيره. ففي بوادر لنجاح عمليه التمويل عكس السنين اللي فاتت في المؤتمرات اللي فاتت. يمكن بعض المتخصصين وبعض يعني السياسيين قالوا ان هذا المؤتمر او هذه الدوره تحديدا هي دوره التنفيذ. تمام. لان يمكن الدوره السابقه كان في حديث عن بعض التمويلات وبعض التعويضات وبعض يعني الامور الماديه اللي من المفترض منها انها كانت تقوم بها الدول المتسببه الاكثر في هذه التغيرات، خصوصا للقاره الافريقيه، ولكن لم ينفذ بشكل كبير. هذه الدوره من الدورات المهمه اللي بالفعل هتحط خطوات اولى في التنفيذ. الدورة السنة دي أو مؤتمر شرم الشيخ مختلف بعوامل كتير جدا. أول حاجة التنفيذ، إن المؤتمرات اللي فاتت مش مؤتمر جلاسكو بس، المؤتمرات اللي فاتت كمان السابقة احنا ده المؤتمر ال 27 يعني، ده رقم 27. يعني في مؤتمرات قبل كده كتير جدا، بس اعتقد ان الوعي هنا اصبح لا بجانب الوعي كمان. الكوارث الطبيعيه اللي حصلت والظروف اللي دخل فيها العالم خلى الناس تتجه للتنفيذ. مع كل الناس خلى الناس تتجه للتنفيذ. مؤتمر جلاسكو قالوا ارقام كبيره جدا، بس إن ما حصلش حاجه وما حصلش تنفيذ للمبادرات والمشروعات على ارض الواقع. لكن السنه دي الرئاسه المصريه للمؤتمر بتؤكد ان لازم تبقى في تنفيذ، مش كلام بس، ولازم افريقيا، لان مصر هي الرائده في المنطقه الافريقيه يحصل لها تمويل للمشروعات بتاعتها. انا عايزه اقف عند الجزئيه مهمه جدا، ويمكن دي احنا كنا دايما بنتكلم فيها، ويمكن دي كانت الاساس فيما يخص التمويلات للدول المتضرره وهي دول الناميه او افريقيا بشكل عام. لو احنا بنتكلم على ان الكوارث الطبيعيه وما حدث في العالم من جفاف وارتفاع الحراره وحرائق وكل هذه الظواهر اللي كانت غريبه تعتبر على العالم، لفتت الانظار اكثر او رفعت قيمه الوعي. ولكن هنا الجزئيه الاهم اللي انا بتكلم فيها وهي فكره ان هذه الدول الاكثر تضررا او الاكثر تسببا تضررت بالفعل. لولا تضررها المباشر لما كانت نظرت يعني لا يمينا ولا يسارا على هذه الدول. بالظبط زي ما حضرتك قلت كده بالظبط.
ان بالفعل لما وقع عليها ضرر زي اوروبا السنه اللي فاتت لما حصل جفاف، وده ما حصلش قبل كده. بالظبط، جديد. وبعض الحرائق الغابات وبعض الجفاف في مناطق والسيول في مناطق تانية خلى العالم يتجه لمنظور تغير المناخ بنظره تانية. الاول كان بيتكلموا في الاتفاقيات، اتفاقات غير ملزمه. الاتفاقيات كلها على الورق. بالظبط. لا، ده بيتكتب في الاتفاقيه انها اتفاقيه غير ملزمه في اول الامر، في الاصل اصلا يعني بيتكتب دلوقتي ما فيش الكلام ده، لا، اتفاقيه تنفيذ وملزمه للجميع. من اول مؤتمر باريس بقى التوقيع على الاتفاقيه وتوقيع ملزم، وده حصل بالفعل ان مصر من الدول الموقعه على الاتفاقيه، ومصر بسبب توقيعها على الاتفاقيه بقى الزمت نفسها بحاجات كتير، وبالفعل في مشروعات كتير في الطاقه ومشروعات كتير في التحول لنظم باستخدام طاقه جديده ومتجدده، وعوامل كتير جدا خلت مصر تبقى رائده انها تستضيف مؤتمر زي كده. بالظبط. فما وقع على الدول العظمى دي او الدول المسببه ضرر مباشر خلى الدول دي تلجا ان هي تساهم وتمول، لان هي لما يحصل كارثه في منطقه افريقيه هي تتاثر، او في دوله ناميه ما كانش حد يتوقع. لا، وهم متضررين تضرر مباشر، يعني انهار اللي جفت او بعض الانهار اللي حصل فيها جفاف، حرائق اللي موجوده كانت في كثير من الغابات، كلها تضرر مباشر ليهم، مش بس يعني دول افريقيه اللي هي تعتبر سله الغذاء ليهم يعني. بالظبط. يعني خلى كمان الفكر كمان ان انا هتضرر فاوجد بدايل. طب انا لو اوجدت بدائل للزراعه بيسموها زراعه خارج الحدود، لو انا استغل المنطقه الافريقيه ان انا ازرع فيها، طب ما المنطقه الافريقيه متاثره بشده من اللي انا بعمله عندي في النشاط الصناعي بتاعي وحرق الوقود الحفوري. فخلى الناس تتجه ان الدول دي بالفعل بدات تبص للموضوع بمنظور اكثر جديه، وزي ما سياده الرئيس السيسي قال موضوع وجودي، فهم بداوا ينظروا بهذا المنظور. وبالفعل الكلام المختلف في القمه دي وبخصوص رفع الوعي، هو القمم دي هي بسبب كمان في رفع الوعي للعالم كله، حتى رفع الوعي مش للدول، ده رفع الوعي للمواطنين. حصل بالفعل ان احنا قبل ما نستضيف المؤتمر ده كان الناس ما بتهتمش قوي بمجال البيئه والمناخ. استضافه مصر والتغطيه الاعلاميه اللي حصلت دي خلت اي حد في الشارع دلوقتي بقى عارف يعني ايه مناخ ويعني ايه مؤتمر مناخ، يعني ايه بيئه ويعني ايه طبيعه، ويعني ايه يقلل من الاستهلاك بتاعه في البلاستيك وترشيد الاستخدام في المنازل. كل ده خلى الناس تهتم، ما كانتش موجوده، خلى العلماء والباحثين لان القمه السنه دي بقت المهمه بتاعتهم اسهل. ايوه بالظبط. وكمان تضمن القمه اليوم زي يوم العلم واهميه العلم في معالجه قضايا المناخ والبيئه خلى العلماء كمان يبقى لهم فرصه ان هم يفتحوا مجالات وشغل في الابحاث ووجود حلول للبيئه في كل القطاعات، وسهل مهمتهم زي ما سيادتك قلتي. فالموضوع كمان المزارع بقى عنده رفع وعي بسبب الانشطه والمشروعات اللي بتتم. الناس كلها دلوقتي في الشارع لما بتكلمها بتقول لك مؤتمر المناخ ويعني ايه مناخ ويعني ايه تغير المناخ. كنا الاول لما بنيجي احنا باحثين وشغالين في هذا المجال من فتره كبيره، ما كنا نتكلم في تغير المناخ ونقول للناس ده بعد 20 سنه وبعد 50 سنه هيحصل كارثه او هيحصل مشكله بيئيه، الناس كانت تقول يا عم عيش النهارده احييني النهارده وعيشني ولا يعني المهم يعني بكره يعني لانك كنت بتتكلم وسيبها لله، وايوه احنا سايبينها لله، بتتكلم على مدار طويل، على مدى بعيد. بالظبط. دلوقتي الامور بقت قريبه. ما بنتكلم عن تغير المناخ ما بنتكلمش في مده زمنيه قصيره، بنتكلم في عشرات السنين. بنقول 2030 2050 2100. السيناريوهات بتوصل ل 2100 دلوقتي، ان هي بتقول بعد 100 سنه، فيما يقرب من 100 سنه هيحصل ايه للكره الارضيه وهيحصل ايه للمشكله. فدلوقتي لا، دلوقتي لما بنتكلم الموضوع بقى في الناس بتسمع وبتتجاوب في موضوع تغير المناخ، وبقى عندهم وعي كبير جدا بسبب المؤتمرات دي. وزي ما الحكومه بقى عندها وعي وبتنفذ مشروعات قوميه لمجابهه هذه المشكله، المواطن برضه بقى له دور ان هو ينفذ حاجات بسيطه تساهم في حل المشكله. ده اكيد. الحقيقه يمكن كمان الشيء المبشر انه كل الاراء دلوقتي شايفه وهي متوجهه الى مؤتمر المناخ، ان بالفعل ان شاء الله هذه الدوره هي دوره التنفيذ. انا بشكر حضرتك جدا. العفو. ميرسي يا فندم على وجودك معنا النهارده، دكتور فضل هاشم استاذ المناخ بمركز البحوث الزراعيه المصري. مره ثانيه بشكرك. وشكرا جزيلا مشاهدينا على حسن المتابعه. كل الشكر لزميلي محمد الجندي والكاتب الصحفي الاستاذ ايمن السيسي، وان شاء الله بكره اسره جديده ومباشر مصري. اللقاء.